السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بالخير واليمن والبركات. اليوم عندي طريقة عمل حامض كبة أو كبة الحامض، بكيفكم انتم ايش تريدون تقولون، قولوا بكيفكم. احنا نسميها كبة الحامض أو بالناس العادي يسموها حامض كبة. عندي هوني كيلو لحم مع الطرف اللي هي الإليا، عندي 800 جرام. طبعا هذا ما كله الكيلو راح أخلينه، راح أخلي 600 جرام، الباقي راح أشيله. عندي 800 جرام من الجريش أو التشيشي، عندي ملح فلفل فقط. هاي الطبق هوني بعد أن خليته له ماي، راح أخلي يعني الشنصات هاك شوية يعني ليني. هاي بعدين أخلي له هسه ملح وشوية فلفل، نص معلقة شاي، وأبدي أعجنه. من أعجنه أتركه حتى أرشع إيش قد تحتاج العجينة، لأن هذا الجريش ما نعرف إيش نوعيته. حتى نعرف إيش نوعيته لازم نخليه يرتاح، بعدين نخلي. أنا هسه خليته له قلاص ماي. هوني بديتو أعجنها، بعد أن عجنتوها بهذا الشكل أخليها ترتاح مرة ثانية. أخذت من عندي 2 إلا ربع. شوفوا العجينة مالته، هاي الطحين تشكليها. إذا طلعت من عندكم صارت مثلا ماوية يعني نيعسي كثير، خلوله شوية جريش، وإذا صارت قوية خلوله ماي. بهالطريقة انتم بالحالتين تطيقون تعالجون الموضوع. هسه كملتوها، راح اغطيها اتركها ترتاح، وبعدين هسه اقوم ابدي بالحشي. اعمل الحشي، اثرم اللحم بالماكينة وبعدين اكمله. ومثل ما تشوفون عندي بصل، بس بصل ناعم، اخذته من عنده 7 بصلات مع البصل الاخضر الموجود عندي. وهسه شدته من عنده اللحم 600 جرام، يبقى بس الإلية معنا. وهوني خليته اللحم على النار، راح اخليه يستوي بدون ما اخلي له ماي، بس شوية راح اخلي له زيت. وهوني خليته فوقاته، بعد ان خليته فوقاته البصل. هوني اضفت البقدونس عليها، وراح اقلب مع البصل واللحم. اخلي الملح والفلفل بهاي. وهوني خليت الملح والفلفل، حبي بس اقلب وتستوي واشيلها. هوني عندي قاعية من الزبد خليتوها تقليها. هاي المرقة راح اعملها ملحان بكوبة، وراح اخلي ايضا السلق. المعجون راح اقلينه مع بصلي واخلينه، اول مرة اخلي هذولي. وعندي هاي الطماطة قلت لكم اللي كنا عصرتوها، وهوني خليته العصير طماطم المجمد، راح هو يذوب بالبخار. هوني راح ابدي بالعجينة، راح اشيل من عنده النايلون، راح ابدي عجينة قوي مليحة، كلش مليحة، يعني تعرفون شنو، كثير ليني مليحة، وبالايد تطيقين تلوكيها وتفجيها عند كبكبيها. هسه انا اقوم اقطعها واخليها. راح امد على الميز هوني نايلون من هذا اللي انتم بتستخدمون بالتغليف، راح اخليه هون وراح اقطع عليه. هوني انا خليت النايلون الاول، وبعدين خليت العجينة والنايلون الثاني فوقاتها. هسه اقوم امده بالشوبك.
إلى أن أرققها. هاي الطريقة الثانية ما عدا ذيك الطريقة من أخليها يعني دعيبل وأحشيها. مديت العجينة بالشوبك مثل ما تشعرون طولانية. هسه أقوم أقطعها. عندكم قلاص مثل هذا، عندكم قطاعات كيفكم اللي تريدون ترابون بينه قطعوا بيها. وبهذا الشكل قطعتها. وشعوش قد رقيقة، السمك مالتها رقيق جدا، رقيقة. أنا راح أخليها صينية، وهوني راح أبدي أحشي. بس أنا ما راح أطيق أصور لكم الحشي لأن بيد أصور وبيد أحشي. راح أخليها وانتم ترشعون باقي النتيجة إن شاء الله. بهاي الطريقة أكملت هذولي اللي أنا رشيتهم وقطعتوهم. هسه أخلي الباقي. هوني بعد أن غلي يعني غليت المرقة وغلي كل شي معاها، خليته تمن. هسه أرشعكم هو هذا التمن خليتونه. وهسه أقوم بعد أن استوى كل شي استوى أقوم أغلي الكبد. إلى أن أكملهم أشيلهم. هوني من نرشعهم طافوا، يعني ستر البخار ما أعطيكم ترشعون. من ترشعوهم طافوا هالشكل، هذولي استووا ولازم نشيلهم. هوني أكملتوا الحامض كبة وخليتونه بالبلام. هسه شلون راح يصير حامض كبة راح أقللكم. هوني بالدست راح أخلي معلقة شاي ليمون دزي، يعني شوية، نص معلقة شاي ليمون دزي. بالدول يسمونه ملح الليمون يعني، بقى هو عندنا نسمينه ليمون دزي. وأديره هو على نار هادية وصارت حامض كبة. بقى هذه ايش نسميها هسه؟ صارت مثل الإبرة مفلش. بالمصلاوي أهل الموصل القدماء احنا يعني نسميها إبرة مفلش، يعني ما أي أحد من الموصل يعرفها ويقوله. هاي صارت إبرة مفلش. وبهاي الطريقة كملت عندنا الحامض كبة. هون عملتوا دعيبيل كباب صغار على شكل مدورايات. لا تنسوني من الدعم واللايك والشير والسبسكرايب.